من وحده، والله ما لزمتك. معقولة هيك نيتي صافية بهالبوقة هاي القشرة؟ لو هاي فين تحظى بالبيت؟ خل اشرب لي شوية ميات ادم بهن زردومي، كل باب انفتح من وحده. انشب ولك ادغام، ليش اكو حرام نيته صافية؟ ولكم خبرتوني انتم البشر، نوسوس بدنكم ونسوي لكم واس ودافع للبوق والخماط اللي تحلمون فيه، وبعد ما تطلقون وتسوون بيوت وسيارات بالاخير تكتبون على هذا البيت من فضل ربي. هذا منو؟ انت منو؟ انا العفريت. عفريت؟ عفريت يعني حارس البيت؟ لو ابو البيت اسمك عفريت. نعال دفله. ولك مطي، لو انا حارس مال بيت احكي وياك؟ انت صدق حرامي على نيتك. روح شوف شغلك، اخمط بالسير. توكل، خلي توكل. لك شنو هالجيفه هاي اللي هنا بهاي الغرفة؟ شنو هالريحه القذرة هذه؟ هذا الكنتور ماكو غيره هنا للفلوس والذهب، حتى لو بس فلوس، حتى لو بس ذهب. فوق الكنتور كل شيء ماكو. افتحها. اف لك تقول شنو هالريحه القذرة هذه؟ يا عفن يا ابن العفن. ادري محتفظ هنا بهاي الجواري بالنوبه مزروفه، ادري حاطها بالكنتور. ايش شنو السند مال بيت؟ اف النوبة، النوبة تشلب باليد. اف يا قذر، يا قذر، وين الفلوس؟ لك لا فلوس ولا ذهب، لك لا فلوس ولا ذهب. نطيح الله حظك وحظ بيتك. خل اشرد قبل لا يجي. ولك انت منو؟ ايش عندك جايب بيتي؟ صراحة يعني نحكي صراحة، أنا حرامي، okay؟ وجيت اريد ابوق بيتك، وطلعت انت حديقة ابن حديقة، وكل شيء ما عندك الله وكيلك، وعندك جواريبك ريحتها تقتل كتل. ليه هسه مكلبة بدي؟ من عابت هالوجه وعابت عيشتك وطاح حظك وحظ بيتك هذا الجاي دابوقه. ولك انت ما جاي الا علي، انا مريض وفقير وحال الضيم حالي وطايح حتى حظي. بس اريد اسالك سؤال واحد، انت شنو تستفاد من تبوك؟ شنو شو استفاد؟ اي طبعا استفاد، فلوس عمي، فلوس فلوس. هنيالك، صحتك توب وامورك تمام، مو مثلي سودة مصخمة. روح روح روح، لا اشتكي عليك ولا اضربك يا مسعد. لك اخ رجلي، لك اخ. ولك هذا صاحب البيت يصيب بالعين. اخ يا يمه، انا طبيت عليه على اساس اتلبسه، وقبل لا اتلبسه حكيت وياه زين، واخذ معلومات عني وعن حياتي. اشتغل بالداخليه هذا لو شنو؟ اقول لك كان يقول لي هنيالكم لا قاعدين ايجار ولا تتمرضون ولا عندكم مصاريف، وش تريدون تسوون تسوون. وكان يضربني ذيك الضربة بعين، وهاي شوفت عينك. حالوني على التقاعد واحنا كل 9 اشهر نستلم، مو مثلكم كل شهرين. وصابني برجلي واكثر من مرة وظليت تركض. مو زين اقول لك خلينا ننهزم، هو لا يسقطنا، انا راحت رجلي. سقطنا هو بعد. خلينا ننهزم، خلينا نشرد من هنا وبعدين الله يفتح علينا. يا زماني هو النساني، يا زماني هو النساني. دوارة دوارة يا دنيا دوارة، دوارة دوارة يا دنيا دوارة. راح الحبيب الغالي وانقطعت اخباره، راح ومرد لينا.